هاي جايز، كيفكم؟ شايفين كلنا حنعمل كيف واحد الفيديو. اليوم عجب لكم فيديو جديد بلعبة بيضة اكسي. بالطبع مثل ما عم تشوفوا اشتريت بيضة، واليوم رح افتحها معكم. اتمنى يطلع لي حيوان يكون حلو شوي، فعم كتير اشتري بيضات يطلع لي نفس الحيوان ليكو كلها، يعني يطلع لي كل مرة قرش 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 يعني. والله مليت منه، يعني 1 2 هذا القرش والقرش وكمان قرش ثالث. والله بدي يطلع لي كثير حيوان ليجندري أو أسطوري مثل ما بدكم تنادوا. يلا، شفت كثير طرق باليوتيوب. في طريقة عم تقول إنه يعني روحوا هون لما اشتري، يعني سويتها قبل ما اشتري، ما أدري ما نفعت. نجربها كمان مرة يمكن الحظ يتغير. يلا خلونا نفتح البيضة بتاعنا. 1 2 3. اوكي نعمل له اوبن. 1 2 3. خلونا نفتحها. يا جماعة قلت لكم انه الشارك ما ليش شارك؟ ليش ما بدي شارك؟ ليش والله ما بدي شارك، ما بدي والله. عندي كتير منه، صاروا عندي 4. يا الله، بشتري بيضة ثانية وإن شاء الله يطلع فيها الحظ يكون يعني حلو أحسن من الأول. كمان إذا بدكم فيديوهات عن ألعاب ثانية خبروني، لأنه يعني نشوف يعني انتو على حسب طلبكم انتو الألعاب اللي بدكم تشوفوها تلعبوها، يعني بننزلها يعني عادي ما في مشكلة. يب، كانت معكم رونو، إن شاء الله أشوفكم بفيديو جديد الفيديو الجاي، وبس باي.